عليكم، مرحبا بكم في القناة لرنويد حفصة. مرحبا بكم في فيديو جديدة. الفيديو ديال اليوم هي ديال دوزيام اني كوليج، درس ديال المات. الدرس ديالنا هو فيكتور اي ترانسلاسيون، المتجهات والازاحة. نبداو بالدرس ديالنا بلا بروميير بارتي اللي هي لي كاركتيرستيك ديال ان فيكتور. الوغ ان فيكتور كيكون على هذا الشكل هذا، كيكون حتى هو ان فيكتور ا بي دي سي سي دي، يعني بي ولا اي نون كيكون عنده. كيتميز بثلاثه ديال الحوايج. اول حاجه لو سونس يعني دو ا فير بي. La direction هي la droite AB. Ou la norme. La norme ou la longueur هي la longueur du segment AB. Longueur du segment AB. هادو هما لي 3 كاركتيرستيك اللي كيتميز بهم ان فيكتور. الا بغينا نعرفوا سي دو فيكتور سون ايغو ولا لا، اذا شنو هما الشروط اللي كيكونوا؟ خاص يكون عندهم لو ميم سونس. يعني مثلا الا عندنا ان اوتر فيكتور سي دي، اذا ا بي و سي دي عندهم لو ميم سونس، دو ا فير بي دو سي فير دي. La même direction اللي هي la droite AB la droite CD و la norme خص يكون عندهم même mesure، تكون CD كتساوي AB في la longueur ديالها. يعني le segment AB égale le segment CD pour dire أنهم ils sont égaux. Alors ندوزو لا بارتي لي موراها. ملي كيكون عندنا ان سيغمون ا بي وعندنا ام ميليو، الوغ ا ام ايغالا ام بي. شنو كنقولوا لو فيكتور ا ام ايغالا لو فيكتور ام بي، حيت عندهم لو ميم سونس، لا ميم ديريكسيون و لا ميم نورم. الوغ لو فيكتور ا ام égale à le vecteur MB. وإلا كانت عندنا أن AM égale à MB، on déduit que M est le milieu de AB. كانت عندنا هادي كنستنتجو هادي، كانت عندنا هادي كنستنتجو هادي. ندوزو لا بارتي اللي موراها اللي هي لا سوم دو دو فيكتور، يعني المجموع ديال جوج ديال المتجهات. ملي كيكون عندنا ان باراليلوغرام، parallélogramme A, B, C, D. Alors, هاد لو parallélogramme هذا فيه بزاف ديال لي فيكتور. عندنا لو فيكتور AB، لو فيكتور AD، عندنا حتى لو فيكتور AC. إذا هذا سي ان فيكتور AC AB AD. Donc AB plus AD égale à AC. La règle كتقول إلا كان عندنا un parallélogramme، alors AB plus AD égale à AC. ولا كنقولوا أن AC est la somme de AB et AD. دابا غندوزو لواحد لا غولاسيون اللي هي لا غولاسيون دو شال اللي كتكون في لي تريونغل. الوغ قبل ما ندوزو لا غولاسيون دو شال غادي نعرفو كيفاش كنحسبو دو فيكتور. مثلا عندنا ا بي بلس بي سي، كتمشي بي مع بي كتبقى لنا هادو سون دي فيكتور، كتبقى لنا ا سي، كتمشي بي مع بي كتبقى ا سي.
الوغ ولا كانت عندنا مثلا ا دي بلس دي او كتمشي لو دي مع لو دي كتبقى عندنا ا او. هادي هي لا تكنيك كيفاش كنحسبوا. هادي كتسمى لا غولاسيون دو شارب، وباش نزيدو نفهموها اكثر كنطبقوها في لي تريونغل. مثلا كيكون عندنا ان تريونغل A B C، عندنا AB plus BC كتعطينا AC. الوغ هذا بلس هذا كيعطينا هذا، توجور كيمشيو هادو لا ميم لتر اللي كتكون عندنا عندهم واحد هذا كومان كيمشي وكتبقى AC. دابا غادي نشوفو الا بغينا مثلا نحسبو AB plus AB plus AB plus AB، هادو سو سون بيان سور دي فيكتور. شنو كنديرو ان AB، يعني ان هو لو نومبر ديال هاد لي AB اللي عندنا، كنديرو ان AB بحال 5 AB 6 AB 7 AB سي تو. هكا كتحسب. دابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي في لو كور اللي هي لا ترانسلاسيون ولا الازاحه. الوغ الازاحه كيفاش كتكون عندنا مثلا ان فيكتور ا بي وعندنا ان بوين ام. الوغ عندنا ان بوين ام سوا il appartient à AB soit il n'appartient pas à AB. إلا كان il appartient à AB كنقولوا أن M prime est l'image de M par la translation ديال AB. يعني كنقولوا أن M prime هي صورة M بالإزاحة ديال AB، يعني كتولي M prime كتساوي لينا AB. دونك إلا كانت M appartient à AB كتكون لي عندنا M prime هنا. إلا كانت عندنا AB بحال هكا وكانت عندنا M n'appartient pas à AB، alors شنو كيكون عندنا ان باراليلوغرام. كتكون عندنا هنا M prime وهنا M، كنقولوا ان M prime est l'image de M par la translation de AB، حيت عندنا لو parallélogramme AB M prime N. Alors إلا كانت appartient à AB كتكون في la même ligne مع AB، كتكون AB le second AB كيساوي لينا M prime. وإلا كانت n'appartient pas كيكون عندنا un parallélogramme. هادو دو كا ديال لا ترانسلاسيون. و لو كور ديالنا سالا، كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، نكون وضحت لكم كلشي. الا كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه ما مفهوماش قولوها لي في لي كومونتير. وما تنساوش الا عجبتكم هاد لا فيديو ديروا لايك، ولا كنتو اول مره كتشوفوني تابوناو في لاشين وضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد، وتابعوني في الانستغرام ديالي غادي تلقاوه لتحت في الديسكريبسيون. بسلامه.